امرأة متغطرسة تحاول أخذ كلبتي مني. لا تدرك أنني على علاقة طيبة بأصحاب المتاجر المحلية. تقديم مان @arms 1989. ذات مرة حاول شخص ما أخذ كلبتي من فصيلة بلو هيلر، وتدعى صوفي مني عندما كنت في المدينة معها. خلفية القصة: في وقت حدوث القصة كنت في 19 من عمري، وكان أخي الأصغر في 6. كنت آخذ صوفي معي لأصطحبه من المدرسة، ثم نذهب إلى المطعم المجاور لمكان عمل والدي كصيدلي. عندما ينتهي والدي من عمله بعد حوالي ساعة من وصولنا، كنا نعود جميعا إلى المنزل معا في السيارة. كان أخي الصغير يأخذ طعامه إلى آلة الألعاب الصغيرة الموجودة في الخلف وينفق مصروفه عليها، بينما أذهب أنا للخارج لتناول الطعام مع صوفي وأقرأ على جهازي اللوحي. كان مطعما ومحلا صغيرا ولطيفا للآيس كريم تديره عائلة. إنه موجود منذ أوائل الثلاثينيات، ويقع عبر الشارع من معلم سياحي محلي شهير إلى حد ما. كنا نعرف المالكين وكانوا يحبونها، وغالبا ما كانوا يدللونها بالطعام الذي تم رده أو الذي لم يتمكنوا من بيعه في ذلك اليوم. كانت زوجة المالك تدلل صوفي في كثير من الأحيان بالآيس كريم المجاني أو قطعة من الحلوى المملحة. القصة: كان لدى أخي الصغير نصف يوم دراسي في ذلك اليوم، لذا وصلنا تماما مع مغادرة حشود الغداء. ربطت صوفي بطاولة خارجية في المطعم بينما دخلت أنا وأخي الصغير للطلب كعادتنا المعتادة. لم يمانع المالكون ذلك، فقد كنا على علاقة طيبة في ذلك الوقت ولا نزال كذلك. لم تكن صوفي عدوانية، وكنت أعرف معظم الموظفين بأسمائهم وكانوا يعشقونها. كان معظمهم إما لا يزالون في المدرسة الثانوية أو تخرجوا للتو ويحصلون على وظيفتهم الأولى. ذهبت لطلب طعامنا بما في ذلك شيء لتأكله صوفي، وفي منتصف طلبنا أشار النادل خلفي وقال بصوت مذعور: هناك شخص يحاول الإمساك بصوفي. تركت ما كنت أفعله واستدرت، ورأيت تلك المرأة ضخمة البنية تحاول محاصرة صوفي حول الطاولة بيد واحدة على مقودها، وباليد الأخرى تحاول الإمساك بطوقها. لقد سألني الناس من قبل عما إذا كانت للبيع. لقد كانت ولا تزال كلبة جميلة جدا حتى وهي في سن 16 الآن، لكن لم يحاول أحد سرقتها ببساطة قبل ذلك. اندفعت نحو الباب وفتحته بقوة لدرجة أنها كادت تكسر لوح الزجاج. في غضون ذلك كان أمين الصندوق ينادي المالك من خلف المطبخ. بعد أن خرجت من الباب طالبتها قائلا: ما الذي تفعلينه بكلبتي بحق الجحيم؟ ردت السيدة بصوت عذب: حسنا، كنت سأخذها معي إلى المنزل فقط. وكأنها لم تكن تحاول للتو سرقة أليفة شخص ما المحبوبة. فقدت صوابي وصرخت في وجهها: أبعد يديك عن كلبتي وإلا سأستدعي الشرطة، ولن يكون الأمر في صالحك. كنت وما زلت رجلا ضخم البنية، طولي 6 أقدام وبوصة واحدة ووزني حوالي 280 رطلا. سحبت يدها كأنها تعرضت للسع، لكنها قررت أن تبدأ في توبيخي قائلة: إنك بوضوح لا تهتم بهذا المخلوق المسكين إذا كنت تتركه مربوطا هنا تحت الشمس. أنت لا تستحق هذا الكائن الصغير اللطيف. يا لها من وقاحة لدى هذه المرأة. لقد ضبطت متلبسة وكانت لا تزال تحاول أخذ كلبتي. عند هذه النقطة نفيد صبري تماما. بدأت أقول بصوت منخفض أشبه بالهدير، محاولا وفاشلا في الحفاظ على هدوئي: يا سيدة، لطالما عانيت من مشاكل في التحكم في الغضب منذ صغري، لذا لم يكن هذا أمرا سهلا. إنها في منطقة مظللة، وقد وضعت لها وعاء من الماء لم تلمسه حتى الآن. كنت في المطعم منذ دقيقة واحدة قبل أن تقرري محاولة اختطافها، ونحن نتناول الطعام خارج هذا المكان طوال الوقت. في هذه اللحظة كنت على وشك الانفجار، لكنني بقيت هادئا قدر الإمكان بينما أمسكت بمقود صوفي وفككته من الطاولة. اختبأت خلفي مباشرة وحاولت التراجع، لكن هذه السيدة المتغطرسة لم تنتهي بعد. أنت لا تستحق كلبة جميلة كهذه. أريدها ليلعب بها أطفالي، طالبت بوقاحة. عندها شعرت بفرصة لتهدئة الموقف. هذه فكرة فظيعة. بدأت تراودني فكرة حول كيفية الخروج من هذا الموقف. هذه السلالة معروفة بأنها سيئة التعامل مع الأطفال. هذا صحيح بالنسبة للسلالة، ولكن ليس بالنسبة لصوفي. لطالما أحبت الأطفال، وهي مهجنة من كلب الراعي الأسترالي التي تكون رائعة مع الأطفال في تجربتي، لكن لم تكن هناك حاجة لأن تعرف هذه السيدة ذلك. عن ماذا تتحدثين؟ لقد كانت ودودة جدا في كل مرة تتواجدين فيها هنا. أثار هذا كل أجراس الإنذار وعلامات الخطر في رأسي في وقت واحد. لقد كانت تراقبني أنا وصوفي لمدة أسبوع أو أسبوعين على الأقل لتعرف مدى تكرار مجيئي إلى هنا وتعرف روتيننا. ربما كانت قد خططت لهذا مسبقا.
هذا كلب ماشية. لقد تم تربيتها للتعامل مع الماشية شبه الوحشية، وتعرف باسم المهيئات لقدرتها على عض أعقاب الناس والحيوانات. إنها ليست مثل لاسي. بدأت في الهذيان، ولكي أكون صادقا لم أعرف أبدا إن كانت قد فهمت تلك الإشارة، ولا يهم ذلك على أي حال. هذه كلبتي ولن تأخذها الآن. اتركونا وشأننا قبل أن تصل الشرطة. لقد اتصل بهم الموظفون بالفعل. كان هذا مجرد ادعاء كاذب. لم تكن لدي أدنى فكرة عما يفعله الموظفون، لكن الأمر جعلها تتوقف لدقيقة، وكان ذلك كافيا لأعود إلى الباب وأفتحه قبل أن أسأل المالك الذي خرج من الخلف. مرحبا أيها المالك، لن أستخدم اسمه الحقيقي دون إذن. هل تمانع أن أنتظر هنا مع صوفي قليلا؟ حاول أحدهم أخذها بينما كانت في الخارج. ألقى المالك نظرة علي وعلى صوفي وهي تحاول الاختباء من تلك السيدة وأجاب: توجه إلى الخلف، سأخبرك عندما يصبح الوضع آمنا. أخذت صوفي وتوجهت إلى المنطقة المجاورة لآلة الألعاب، حيث احتمت بأخي الصغير الذي كانت متعلقة به دائما. في هذه الأثناء سمعت المالك يبدأ بتوبيخ تلك السيدة، حتى أنها حاولت الادعاء بأنني سرقت كلبتها. سارت المحادثة على هذا النحو: لقد أخذ كلبتي للتو. محاولة جيدة، لكنه زبون دائم ولديه تلك الكلبة منذ عامين الآن. أنا أعرفها منذ أن كانت جروة صغيرة. لن أغادر حتى أحصل على تلك الكلبة. تحدث المالك بأهدأ وألطف نبرة صوت سمعته يستخدمها على الإطلاق. بصراحة جعل ذلك منه أكثر ترهيبا. لم أره يغضب من قبل، وكان الأمر مرعبا. لا، ستغادرين الآن. لدينا تصوير لك وأنت تحاولين أخذ كلبه. الأمر لم ينتهي بعد. أريد التحدث مع المالك. بلى، لقد انتهى. أنا المالك وأنت مطرودة من متجري لسبب ما. لم يطلق عليه يوما اسم مطعم، بل جميع المتاجر الأخرى في المدينة. لا يمكنك فعل ذلك. ليس لديك أي سلطة. بلى، أستطيع. أنا رئيس المجلس المحلي وسأحرص على أن يرى الجميع ما فعلته. إذا غادرت الآن قد تنجين بنفسك قبل أن يصل والده إلى هنا. لقد اتصلت به بالفعل، وهو ليس رجلا لطيفا عندما يتعرض أفراد عائلته للتهديد. كان هذا مجرد ادعاء كاذب. لم يتصل بوالدي أبدا، لكنني لم أعرف ذلك إلا بعد سنوات. كان أبي بمثابة دب أبوي حقيقي عندما يتعلق الأمر بنا نحن أبناؤه، حتى أنها هددت نائب المأمور المحلي ذات مرة عندما دخل منزلنا ولم نكن موجودين. كان هذا ما أدى لانهيارها في النهاية، لكنها لم تكن لترحل قبل أن تطلق تهديدا أخيرا غامضا ومضطربا: حسنا، سأرحل. لكن هذا لن يكون نهاية الأمر. بعد ذلك خرجت مندفعة بغضب. اتضح أن هذه كانت نهايته بالفعل. طردت المرأة من جميع المتاجر المحلية واضطرت للتسوق من سلسلة متاجر في البلدة المجاورة. انتقلت لاحقا من المنطقة عندما عرف الناس حقيقتها وتوقفوا عن معاملتها بلطف. في الوقت الحالي بيع متجر الآيس كريم لمالكين جدد. تقاعد المالكون القدامى بعد بضع سنوات وهم يعيشون الآن حياة مريحة في شبه جزيرة واشنطن. ما زلت أتحدث معهم عبر الإنترنت بين الحين والآخر. أعطيت الزوجة جهاز القراءة اللوحي الخاص بي كهدية تقاعد لتستمتع بكتبها بشكل أكبر. والدي متقاعد أيضا ويقضي معظم وقته في التجول بالمدينة والعزف مع أصدقائه في فرقة بلوز. أما أنا وأخي فنعمل في متجر بقالة محلي. لا تزال صوفي تحب الأطفال والأشياء الحلوة، لكن اضطررنا لتقليل ما تتناوله منها. لقد بدأت تكبر في السن وتواجه صعوبة في الحركة الآن. لكل أصحاب الحيوانات الأليفة أقول هذا: احرصوا على ترخيص حيواناتكم ووضع شريحة تعريفية لها إن أمكن. إذا لم تتمكنوا من ترخيصها، احتفظوا بصور وسجلات بيطرية لإثبات ملكيتكم لها عند الحاجة. ولا ترتكبوا خطأ أبدا بترك حيوانكم الأليف في مكان عام. يا رجل، الجزء الصعب في هذه القصة هو أن كل شيء كان على ما يرام إلى أن حدث ما حدث. لقد وثقت بكل من حولك، وبسبب تغير روتيني واحد تأتي امرأة مجنونة وتحاول أخذ حيوانك. ناهيك عن الجزء الجنوني هنا، وهو أنها كشفت عن نفسها كجاسوسة دون قصد حين قالت: حسنا، أنا أعرف هذا الروتين الخاص بك. حسنا، كيف عرفت أنه روتين صاحب القصة ما لم تكوني تتجسسين عليه في وقت مختلف؟ ترينه في هذا الوقت الجديد الذي يتواجد فيه في المتجر، ثم تذهبين إلى هناك. الأمر مريب جدا أن تتجسس على صاحب القصة وكلبه وهما يحضران في وقت مختلف، وتذهبين إلى هناك أيضا. أنا لا أثق بهذه المرأة على الإطلاق مع حيواني الأليف. لن أسمح لها بذلك إذا كانت ستتجسس على صاحب القصة. تقول هذا كلبي وليس كلبه. الكذب صريح بشأن ذلك ومحاولة سرقته منذ البداية. يا صاحب المنشور، لقد حافظت على رباطة جأشك وأنت رائع. لقد فعلت الشيء الصواب. أبلغت المالكين بما حدث. أنا سعيد لأنهم ساندوك. فهذه المرأة كارين مجنونة تماما. أحسنت صنعا يا صاحب المنشور. والآن القصتان التاليتان لنفس الشخص وهما مترابطتان نوعا ما، لذا أستعد لهذا. هل تريد كلبي؟ نشرها ULFR. حسنا،
أعتقد أنه من الآمن تماما افتراض أنني خسرت بضعة أصدقاء بسبب هذا، لكنني لم أكن السبب. في نهاية هذا الأسبوع طلبت مني صديقة أن أعتني بطفليها بينما تذهب هي وزوجها في عطلة نهاية الأسبوع لقضاء بعض الوقت معا. كان من المفترض في البداية أن تعتني والدتها بالطفلين، لكن الأمر تعثر في اللحظة الأخيرة. اتصلت بي في الساعة 3 مساء يوم الجمعة لأحضر بعد 3 ساعات. كانت صديقتي تعلم أنني على الأرجح لا أفعل شيئا، وهو أمر مؤلم ولكنه دقيق. قلت: بالتأكيد لديها طفلان، فتاة في 8 من عمرها وصبي في 5. إنهما طفلان جيدان في الغالب. يعاني الصبي قليلا من مشكلة الوشاية، والفتاة لديها مشكلة في المشاركة، لكن الأمر لم يستغرق سوى يومين. لذا وصلت يوم الجمعة بعد العمل بينما أعطتني صديقتي التعليمات، وأخبر زوجها الأطفال بأنه سيضرب أحدهما بالآخر إذا أساء التصرف. لم يكترث الأطفال لذلك. غادر الوالدان وبقيت أنا والأطفال في المنزل، وسادت الفوضى على الفور. وشى الأخ بأخته لأنها أخذت قطعة بسكويت إضافية. بكت الأخت لي وأخبرتني أن أخاها لمس جهاز سويتشي الخاص بها، فاتخذت قرارا حاسما بأن لديهما الكثير من الطاقة، وإذا تعب فمن المأمول أن يهدأ. لذا طلبت من الأطفال إحضار ملابس السباحة لأننا ذاهبون إلى صالة الرياضية التي تحتوي على مسبح وتسمح بدخول الضيوف. أخبرت الأم بما ننوي فعله قبل أن نغادر، وسألتها عما إذا كان من المقبول أن أحضر كلبي معي، إنه لا يسقط شعره ومدرب على العيش في المنزل. قالت إن ذلك لا بأس به. كانت عملية المسبح ناجحة للغاية، على الرغم من أن غرفة تغيير الملابس أصبحت صعبة بعض الشيء، وهذه قصة أخرى سنرويها بعد دقيقة. بمجرد أن تعب الجميع بما فيه الكفاية بمن فيهم أنا، توقفنا في طريق العودة إلى منزلهم لاصطحاب كلبي. إنه حسن التصرف للغاية ويحب الأطفال، وقد تعلق الطفلان بكلبي ديكستر على الفور، وكان ديكستر مهتما جدا بالطفلين أيضا. القواعد الأساسية: ممنوع شد فرائه، وهو يذهب حيثما يشاء. يجد الأطفال صعوبة في استيعاب فكرة أن الكلب ليس لعبة. من الواضح أنني منعته من الذهاب إلى أماكن لا يفترض به دخولها، لكنني شخص بالغ كما يفترض. بأعجوبة بعد السباحة ومطاردة الكلب في أرجاء المنزل، أصيب الأطفال بإرهاق شديد، ونام كلاهما أثناء مشاهدة فيلم ديزني على التلفاز. بعد الفيلم أيقظت الأطفال للذهاب إلى الفراش، ولم أجبرهم على غسل أسنانهم. للعلم لقد قام ابني بالفعل بالتخلي عني وتوريطي عندما اتصلت والدته في الصباح. أخبرت الأطفال أنه إذا تركوا أبواب غرفهم مفتوحة فقد يتسلل ديكستر إليهم ليحضنهم. عززت احتمالية حدوث ذلك بنومي على الأريكة وعدم ترك مكان له بجانبي. عبر عن استيائه مني بالمغادرة سريعا والذهاب للنوم في غرفة الولد. نجاح باهر. يوم السبت خرجنا للمشي في الصباح، وأخذنا قيلولة، ثم لعبنا بالكرة مع الكلب، وقضينا يوما هادئا بشكل عام. قمت بحل مشكلة المشاركة بتوضيح للفتاة أن الجرو لديه مشاعر ورغبات مثل أي شخص ولا يمكنها التحكم به بتلك الطريقة. بدت وكأنها تفكر، ثم بدأت فورا بالصراخ على أخيها لأنه استأثر بالكلب لنفسه مجددا. على الأقل لم تكن غاضبة من الكلب. نجحت في تسخين طبق الطعام الذي تركته الأم للعشاء باتباع تعليماتها الدقيقة، وحذرت الأطفال من إعطائه طعام البشر، لكن تم تجاهلي تماما. لقد وضعت حدنا لذلك عند بضع لقمات من كل طفل وفرضت سيطرتي. أكثر من ذلك سيصاب بالإسهال، ولا أحد يريد ذلك. في تلك الليلة حرصت على أن تأخذ الأخت دورها من خلال احتلال الأريكة مجددا وإغلاق باب غرفة الولد لأنه حصل على دوره بالفعل. كانت الفتاة تشعر بالرضا عن نفسها. أجبرني الولد على الاتصال بأمه. لم تكن الأم سعيدة بوجود كلبي في سرير طفلها. ذكرتها بأنه لا يتساقط شعره ولا يمكن أن تكون رائحته أسوأ من رائحة الأطفال، وبأن ابنتها قد تحرق المنزل ونحن بداخله إذا لم تحصل على دورها. تقبلت الأم الهزيمة. كانت ليلة السبت هادئة نسبيا أيضا، على الرغم من أنهم قاموا بغسل أسنانهم. في وقت مبكر من صباح الأحد استيقظت على وقع خطوات كلبي فوق أعضاء الحساسة، وهو أمر يجيده حقا، وكان غاضبا مني لأنني لم أترك له أي مساحة أفسحت له المجال. على ما يبدو حاولت الفتاة القيام بشيء لم يعجبه، فقرر الانسحاب من هناك فورا. لم تكن سعيدة بذلك، لكن ألمي أرضها بما يكفي لتعود إلى فراشها. كان هذا الصباح هادئا نسبيا. لعبنا قليلا مع الكلب ووصلنا لعبة شد الحبل، وعاد والدا الأطفال وقت الغداء وشكراني لأنني حافظت على سلامة أطفالهما. ودعا الأطفال الجروة. كانت هناك دموع، فحملت نفسي وكلبي وعدت إلى المنزل للاستمتاع بالهدوء والسكينة. نعم، ليت الأمر انتهى عند ذلك الحد. بعد ساعة من عودتنا للمنزل تلقيت مكالمة من الأم كانت تبدو مضطربة جدا والأطفال يبكون في الخلفية. قالت: يحتاجون إلى كلب الآن.
عفواً، ماذا؟ أنت لست بحاجة لكلب، أنت تريدين كلبي، يعني لا أحتاج للعودة للزيارة قريباً، أنت فقط تريدينه هو. حسناً، لقد تعلق الأطفال به كثيراً ولا يتوقفون عن البكاء لافتقادهم للكلب، وهي وزوجها ليس لديهما وقت لطفلين وجرون، والمزيد من كلام الشعور بالذنب الذي لم يؤثر بي إطلاقاً. مستحيل بالتأكيد. أغلقت الخط. ما زلت أتلقى رسائل عن ضرورة أن أكون معقولا وأن لدي وقتا لتدريب كلب جديد. 48 ساعة من جليسة أطفال مجانية لا تكفي. تريدين كلبي أيضا؟ ليس في هذه الحياة. تحديث. عرض الوالدان الدفع لي مقابل وقتي في عطلة نهاية الأسبوع، لكن تكلفة رعاية الأطفال ليومين كاملين كانت باهظة نوعا ما. ليس لديهما الكثير من الدخل الفائض. كانت حالة طوارئ ولم يكن لدي ما هو أفضل لأفعله، لذا أخبرتهما ألا يهم الأمر. كلبي يحمل شريحة ولا يزال ينام ليعوض تعب عطلة نهاية الأسبوع، لكنه لن يذهب لأي مكان بمفرده، ولدي كاميرات مراقبة. أرسلت أيضا رسالة لزوج صديقتي أسأله ماذا حدث بحق الجحيم ولماذا تريد زوجته كلبي هذا الصباح. رد علي بالكثير من علامات الاستفهام. آمل حقا أن يعودوا لرشدهم وأن نتجاوز هذا الأمر، لكن لن يختطف أحد كلبي. أيضا لمن يشعر بالفضول حول قصة ما حدث في غرفة تبديل الملابس في النادي الرياضي سأحكيها تاليا. صاحب القصة: أن تأخذ كلبك، الأطفال يحبونه، يقضون وقتا رائعا والجميع سعداء، أليس كذلك؟ أن تبني علاقة مع الأطفال، كل شيء رائع. ثم يأتي الوالدان ويقولان: أوه، لا يمكنك السماح للكلب بالنوم في السرير، هل أنت مجنون؟ علامة اقتباس مزدوجة. وأنت ترد: لا، هو لا يسقط شعره كما أخبرتموه من قبل، ولا يزال رائحته جميلة، إنه نظيف. يردون، لكن بعد ذلك يعودون ويقولون: أوه، نحن في الواقع نريد كلبك، نحن بحاجة إليه هنا، عليك إعادته. الأمر أشبه باء، يا للهول، نفس الكلب الذي كنت تعارض وجوده بشدة، أصبحت الآن تحبه لأن أطفالك لا يستطيعون الذهاب، لقد جن جنونهم بدونه ولا يمكنك تهدئتهم. يا آباء متطلبين، هذا ما أنتم عليه. أحسنت صنعا يا صاحب المنشور. هذه غرفة تبديل ملابس عائلية مخصصة للعائلات من نشر ULFR. للتذكير، وضعت في عهدتي طفلان، فتاة في 8 وولد في 5، في غضون مهلة قصيرة جدا خلال عطلة نهاية الأسبوع. يوم الجمعة، بمجرد مغادرة الوالدين، سادت الفوضى، وعرفت أنني بحاجة لتفريغ طاقة الأطفال، وإلا سأكون في عداد الموتى بحلول يوم الأحد. لذا جعلتهم يحضرون ملابس السباحة وذهبنا جميعا إلى الصالة الرياضية الخاصة بي، التي لديها سياسة للضيوف ومسبح. قمت بتسجيل دخول الأطفال كضيوف لدي ذلك المساء، وسألت بشيء من الحرج عن التصرف الصحيح نظرا لأنني مسؤول عن صبي وفتاة. ضحكت الموظفة في مكتب الاستقبال قليلا وقالت إن غرف تبديل الملابس العائلية تقع في نفس ممر غرف تبديل ملابس النساء. كان شعورا غريبا جدا وأنا أسير في ذلك الممر المحظور، ولكن صدقت في كلامها. كان هناك بابان كبيران، أحدهما كتب عليه عائلات والآخر نساء. أراد الصبي حقا التجول داخل غرفة تبديل ملابس النساء، وهو أمر قوبل بالرفض على الفور. دخلنا إلى الداخل وكان هناك مقصورات لتغيير الملابس بشكل أساسي، خزانة عليها باب لغرفة تغيير الملابس. كوني مدركا تماما لأن أي خطأ بسيط يتعلق بطفل عار لشخص آخر قد يؤدي لسوء فهم فادح. قررت أن نتبادل الأدوار. ستذهب الفتاة أولا وتخلع ملابسها وترتدي ملابس السباحة، ثم تأتي للبقاء معي بينما يفعل شقيقها الشيء نفسه. وعندما يحين دوري، من الأفضل أن أرى زوجين من الكاحلين تحت الباب طوال الوقت، وإلا سأترك أحدهم معلقا في غرفة الملابس بملابس السباحة الخاصة به. لحسن الحظ لم يحدث أي شيء سيء من جانبنا. على أي حال، للأسف، بينما كانت الفتاة تغير ملابسها، دخلت أم وابنها إلى غرفة تبديل الملابس العائلية وبدوا في حالة ارتباك. لماذا تقف أنت وابنك هناك فقط؟ تقول هي: أوه، أنا فقط أراقب الأطفال بينما تغير أخته ملابسها، إنهما ليس طفلاي. اعتقدت أن هذا هو الأكثر أمانا للجميع. أقول وأنا أفكر: يا إلهي، لا، أرجوك، إنه يوم الجمعة. تراجعت بصدمة ورفعت صوتها: هؤلاء ليسوا أطفالك. كلا، لقد استعرتهم فقط لكي تحظى أمهم ببعض الوقت بمفردها مع والدهم. في هذه اللحظة كان الصغير يختبئ خلفي، وتوقف صوت حفيف ملابس الطفلة. سيدتي، أنا أحاول فقط مساعدتهم على تغيير ملابسهم والنزول إلى المسبح. قلت: لا يمكنني اصطحاب طفلة إلى غرفة تبديل ملابس الرجال، مفكرا بأنني لست مرتاحا تماما هناك، ولا أظن أن الأمر سيكون جيدا مع طفلة صغيرة. هذه غرفة تبديل ملابس عائلية للعائلات، وليست لجلسات الأطفال. ومن الذي ظن أنك ناضج بما يكفي لمراقبة طفلين بمفردك؟ قالت: سأعمل على طردك. ثم سحبت طفلها من خلفها لتذهب وتصرخ على شخص آخر في مكتب الاستقبال. شد الصبي بنطالي ونظر إلي. أعتقد أن تلك السيدة مجنونة. نظرت إلى الصغير وأومأت برأسي.
لكنني أشرت إليه بالصمت وطلبت من الطفلة تغيير ملابسها بسرعة. لم تعد المرأة إلى الداخل ولم يبتعد الأطفال بينما كنت أغير ملابسي. قضينا وقتا ممتعا في المسبح ولم أرى الطفل أو أمه أثناء وجودنا هناك أو بعده. لا أعرف ماذا حدث. كان هناك موظف استقبال مختلف عندما غادرنا. إذن هذه قصة عن امرأة مهتمة. نعم، هي تبحث عن الصواب، وأنا أتفهم أنه في العالم المجنون الذي نعيش فيه اليوم عليك حقا أن تكون حذرا بشأن الأمور. أنت تعلم، لا تعرف أبدا ما الذي سيحدث في المنعطفات القادمة، وخاصة مع الأطفال يمكن أن يكون الأمر خطيرا جدا. كان بإمكانها إخبار مكتب الاستقبال. مهلا، هل تعرفون ما الذي يحدث هنا؟ لدينا مشكلة قائمة. رغم ذلك أعتقد أنها تصرفت بغريزتها وسارعت إلى الهجوم على صاحب القصة. أتمنى لو كان لدينا القليل من التفاصيل حول ما حدث لاحقا، مثل لو كان الموظف هو نفسه أو كان هناك مدير، لأن كارينز يجذبن المديرين كما تعلمون جيدا فقط لمعرفة النتيجة. لكن هذه قصة جنونية مع أم مستحقة ومعقدة هنا. أم مستحقة تحاول اختطاف طفلها الخاص، منشور بواسطة سينيور موتور 2647. وقعت هذه القصة في صيف عام 2021. كما ذكرت، أنا جليسة أطفال حينها والآن. تم توظيفي لهذا الصيف من قبل رجل ثري نسبيا سأسميه جون لأعتني بابنته البالغة من العمر 9 سنوات. كانت فتاة صغيرة طيبة القلب ولطيفة للغاية. في الواقع كانت خجولة ومنطوية للغاية. تبدأ هذه القصة مباشرة من البداية. في يوم الأول وصلت إلى المنزل ولاحظت أن بضع نوافذ كانت مغطاة بصناديق فوق ثقوب. سألت جون عن ذلك عندما دخلت، ودار بيننا الحوار التالي: مرحبا يا جون. ماذا حدث للنوافذ؟ نظر إلي ثم انتفض في مكانه. حسنا، كما تعلمين أنا ووالدة إيف مطلقين، ولدي حضانة كاملة وهناك أمر تقييدي ضدها لحمايتنا. لقد ناقشنا هذا عندما قمت بتوظيفك. حسنا، حضرت والدتها هذا الصباح تطالب برؤية إي والبقاء معها. عندما رفضت وأخبرت إي بالصعود للأعلى، ألقت أشياء من النوافذ وغادرت. لقد قدمت بلاغا للشرطة. يا إلهي، هل تم القبض عليها؟ هز رأسه وقال: لم يتمكنوا من العثور عليها، لكنني اتصلت بمحامي، وعندما يجدونها سيتم القبض عليها لخرقها الأمر التقييدي. أومأت برأسي وكنت على وشك أن أسأل عما يجب فعله إذا عادت، لكن إي نادتنا فقررنا التوقف. جاءت إي وواصلنا روتيننا اليومية، وعمل جون من المنزل اليوم تحسبا لأي طارئ. لم تأتي أبدا. مرت بضعة أيام ولم نسمع أو نرى أي أثر لها. أصبحت أنا وإي مقربتين جدا ونستمتع بوقتنا معا في لعب الألعاب والخروج. بعد أسبوع وصلت إلى العمل وكان والدها يخبرني بأنه مضطر للذهاب إلى اجتماع عمل، وفجأة دوي طرق على الباب الأمامي. اكتشفنا لاحقا أنه تعرض للركل. وجدنا أثر حذاء في عدة أماكن، ثم سمعتها تصرخ: دعوني أدخل، أريد رؤيتها، إنها ابنتي. علامة اقتباس مزدوجة. نظرت إلى جون فتصلب جسده وأخذ نفسا عميقا. أشار نحو الأعلى وعرفت ما يقصده. ركضت صاعدة السلالم وتوجهت إلى غرفة إي. كانت تستعد ليومها، فأخبرتها أن تتراجع إلى الزاوية. أنا لا أعرف هذه المرأة ولا أعرف سبب وجود الأمر التقييدي، لكنني لن أخاطر بتعريض إي للأذى. وضعت كرسيا تحت مقبض الباب وأخبرت إي أن ترتدي سماعاتها العازلة للصوت وتشاهد جهازها اللوحي. لاحظت أنها كانت خائفة وتحاول السؤال عما يحدث. ابتسمت لها وقلت: كل شيء على ما يرام. كنت أعلم أن لديها فكرة عما يجري، لكنني أردت المحاولة قدر المستطاع. سمعت صراخا في الطابق السفلي بينما كنت أضع لها سماعات الرأس. لقد دخلت بطريقة ما، وأعتقد أنه فتح الباب ليخبرها بالمغادرة. وسمعت خطوات في الطابق العلوي. اتصلت بالطوارئ بينما كانت تطرق الباب وتصرخ باسم إي. أخبرتهم بالعنوان والوضع، وبينما كنت أفعل ذلك رأيت الكرسي يبدأ في التحرك بعيدا عن الباب. اتخذت قرارا غبيا بفتح الباب لأكون أنا الحاجز بنفسي. أغلقت الباب بسرعة ووضعت نفسي بينهما. صرخت قائلة: من أنت؟ عاهرته الجديدة، ابتعدي عن ابنتي، إنها ملكي. لم أكن لأتحرك من مكاني. قلت لها: أنا المربية ولا توجد طريقة لتتجاوزيني بها. ثم سمعت طرقنا خفيفا على الباب. السيدة باء، اسم عائلتها يبدأ بحرف الباء. ما الذي يحدث؟ هل يمكنني الخروج؟ نظرت إلى الأم بينما كانت تصرخ: إي، أخرجي، إنها أمك، تعالي وتحدثي معي. لم تستجب إي، وصعد جون للأعلى وقال: إن الشرطة في الطريق، سيتم القبض عليها عند وصولهم. أخيرا غادرت الأم المتسلطة وهي تخبر إي عبر الباب أن تلغي حظر رقمها لكي تتمكن من التحدث. ثم رحلت. وصلت الشرطة وكانت قد ذهبت منذ فترة طويلة. قدمنا بلاغا ورحلوا. قد تظن أن الأمر انتهى، لكن لا. كان جون قلقا بشأن المغادرة،
لكن عليه حضور هذا الاجتماع لعمله. أخبرته أن كل شيء سيكون بخير وأن عليه الذهاب. عندما رحل بقيت مع في الطابق السفلي وكنا نصنع الأساور. كانت متوترة للغاية وحتى أقل ضجيج يجعلها تنتفض. بعد بضع ساعات أصبحت أفضل قليلا وتضحك معي على بعض فيديوهات Five Nights at Freddy's. عندما سمعت طرقنا على الباب تجمدت أنا تحققت من الكاميرا ولم تكن هي. استخدمت مكبر صوت الجرس وسألت من هناك. سألتني إن كانت السيارة في الخارج ملكي، فقلت لها نعم. أخبرتني أنها صدمتها أثناء رجوعها للخلف من ممر سيارتها. وضعت يدي على وجهي من الصدمة. هل يمكن لهذا اليوم أن يصبح أسوأ؟ نعم، يمكنه ذلك. خرجت لإنهاء إجراءات التأمين مع الجارة ودخلت للاتصال بأمي. كنت في 19 من عمري حينها، وكانت السيارة باسمها، واتصلت بشركة التأمين. بعد بضع دقائق سمعت صوتا قويا. تجمد الدم في عروقي. هل أغلقت الباب خلفي؟ يا للعنة. بينما بدأت في الركض سمعت تصرخ: لا، ابتعدي، اتركوني وشأني. بينما كنت ألتف عند زاوية الدرج رأيت الأم المتعجرفة تمسك باء وتحاول جرها من الأريكة. ركضت نحوها فورا، أمسكت ذراعها، لويتها للخلف وركلتها في ركبتها. صرخت من الألم وسقطت إلى الوراء. وقفت تلقائيا كحاجز بين وأمها. بينما كانت الأم تحاول استعادة توازنها وضعت يدي خلف ظهري وأشارت لام لتأخذ الهاتف من جيبي وتتصل بالطوارئ. أنا أجيد لغة الإشارة وكنت أعلمها لام للمرح خلال الأيام الماضية. لم تكن بارعة فيها، لكن أعتقد أن تلك الإشارات كانت واضحة بما يكفي. بمجرد أن شعرت بها تأخذ هاتفي رأيت وميضا ووجدت نفسي وجها لوجه أمام مسدس مصوب نحوي. رفعت يدي للأعلى. قالت الأم المتعجرفة: أيتها الساحرة الغبية، تنحي جانبا، لقد جئت من أجل ابنتي ولن أغادر بدونها. إنها ملكي. أنا آسفة، لكن هذا لن يحدث. لا يمكنك التواجد هنا. لا يهمني على الإطلاق ما تقوله المحاكم. إنها ابنتي وليس لديهم الحق في وصفي بعدم الأهلية. إنه يؤذيها. أنا أعلم ذلك. لم أسمع بهذا من قبل وبصراحة لم أصدقها، لكنني ظننت أن لدي فرصة للحديث. حسنا، إذا كان هذا صحيحا فاتصلي بالشرطة. سوف يأخذون وجهة نظرك بعين الاعتبار. أنت وأنا نعلم أن الشرطة تميل لتصديق الأمهات أكثر من الآباء. أنا لا أعرف ذلك حقا. هذا فقط ما فكرت به في ذلك الوقت. لا لا لا، المحاكم والشرطة ليس لهم الحق في تقرير ما هي حقوقي وما ليس لي. سآخذها من والدها الرهيب. الآن تنحي جانبا وإلا سأطلق النار عليك. هززت رأسي مجددا بالرفض. أنا آسفة، لكن عليك فعل ذلك لأنني لا أستطيع السماح لك بأخذها. أغمضت عيني للحظة متوقعة سماع دوي إطلاق النار، لكن تحدثت فجأة. أمي: لا، أنا لا أريد الذهاب معك. لا تؤذيها، إنها صديقتي. اذهبي بعيدا فقط. أبي لا يؤذيني، إنه يحبني. الشخص الوحيد الذي يؤذيني هو أنت بتصرفك هذا. القول بأنني صدمت كان تعبيرا بسيطا عما شعرت به، وكذلك كانت الأم المتعجرفة. أنت لا تعنين ذلك. والدك هو من يحرضك ضدي. أنا أمك وستفعلين ما أقوله. الآن تعالي إلى هنا. وقفت فأمسكت بها وأبقيتها خلفي. مستحيل أن أسمح لفتاة صغيرة بالاقتراب منها، سواء كان معها سلاح أم لا. لا يا أمي، الشرطة في الطريق. لقد اتصلت بهم وهم على الخط منذ ذلك الحين. سيكونون هنا في أي لحظة. إذا أذيت السيدة فسيرون ذلك. ظهرت علامات الإدراك على وجهها، ودون قول كلمة أخرى التفتت وركضت خارج الباب الأمامي. ركضت خلفها لأرى إن كانت ستستقل سيارة. كانت كذلك، وسارعت بحفظ التفاصيل في ذاكرتي مثل لون السيارة وطرازها والشخص الذي يقودها. لم تكن وحدها. انطلقت بالسيارة وفي أقل من 5 دقائق وصلت الشرطة. كنت في غرفة المعيشة أحتضن أواسيها وأخبرها أنها بأمان وأنها كانت شجاعة جدا في شرح كل شيء بسرعة. أخذت الشرطة أقوالي. عاد والدي إلى المنزل وشرحت له وأنا أبكي كم كنت غبية لأنني تركت الباب الأمامي مفتوحا. أكد لي أن الأمر لم يكن خطأي وأنه كان ممتننا جدا لأنني كنت مستعدة لحماية بروحي. تم القبض على الأم المتسلطة بتهم عديدة: خرق أمر تقييدي ومحاولة اختطاف ومحاولة قتل واقتحام منزل. لاحقا تم استدعائي كشاهدة وملأت التقارير، لكن الأم المتسلطة قبلت صفقة إقرار بالذنب بالسجن حوالي 3 سنوات مقابل التنازل عن حقوقها، وإلا فستذهب للمحاكمة وتواجه خطر السجن لمدة 15 عاما. وقعت على التنازل. للأسف اضطررت لترك وظيفة جليسة الأطفال هذه لأن جامعتي كانت ستفتح أبوابها مجددا وكان علي العودة، لكنني قلت إن دعت الحاجة للمحاكمة سأعود بالطائرة، وإذا احتاجوا لأي شيء فهم يملكون رقم هاتفي. منحتني أروع عناق في يوم الأخيرة. قدم لي جون هدية وداعية كانت في الواقع حقيبة برادا جديدة تماما تقدر قيمتها بنحو $1300،
وأعطاني شيك راتبي الأخير في ظرف، وهو أمر غريب لأنه لم يفعل ذلك من قبل. ابتسم فقط وقال لي أن أفتحه عندما أصل إلى المنزل. وافقت وودعته. عندما عدت للمنزل وجدت أنه ضاعف أجري 3 مرات، علما أنني كنت أتقاضى حوالي $800 أسبوعيا. كان بداخل الظرف رسالة تقول إن المبلغ المتبقي مخصص للدراسة. كنت أدرس علم نفس الطفل لأصبح معالجة أطفال، وكان هو يعلم ذلك وقال إنني سأكون بارعة في هذا المجال، وإن احتجت لمرجع في أي وقت فبإمكاني الاتصال به. مرت بضع سنوات الآن، لكنني لا أزال أسمع أخبار من حين لآخر ونتحدث لبعض الوقت. تحب أن تسألني أسئلة الفتيات ونتحدث كأختين. والدها خطب الآن، تحب خطيبته كثيرا وتناديها أمي. بالفعل لا شيء جعلني أكثر سعادة من ذلك. أنا سعيدة جدا لأن استطاعت التعافي من هذه الصدمة، وأنني تمكنت من المساعدة في ذلك الموقف. بسهولة واحدة من أكثر التجارب جنونا التي مررت بها، لكنني تجاوزتها بسلام. آمل أنكم استمتعتم بهذه القصة. حسنا، هذا مستوى آخر تماما. هنا لا يقتصر الأمر على انتهاك الأم لأمر التقييد، وهو أمر سيء بما يكفي بحد ذاته، بل إنها تقتحم المنزل لخرق ذلك الأمر التقييدي. تحاول فقط اختطاف الابنة مباشرة من عند الباب، لكن الحركة الذكية كانت الاتصال بالشرطة بالهاتف خلف الظهر حتى أثناء التهديد بالسلاح. هذا مستوى آخر من الاستحقاق الفظيع. ويبدو أن كاتب القصة خرج في النهاية بمكسب كبير. أخت صغيرة رائعة، علاقة ممتازة مع الأب، والأب مخطوب، الجميع سعداء، والأم ذهبت للسجن في مكان ما ودمرت تماما في هذا الموقف. أحسنت يا صاحب المنشور، ابنتك وحش. نشر بواسطة أليفوكس. سياق القصة: حدث هذا قبل ما يقرب من 20 عاما في سنة الأخيرة قبل الجامعة. طريقة تقسيم سنواتنا الدراسية تختلف عن الولايات المتحدة وأوروبا أو بقية كندا. الأمر المهم هو أن تلك السنة كانت تدرس من تتراوح أعمارهم بين 16 و17 عاما. ابنتك وحشة، أو المرة الأولى التي أرسلت فيها إلى مكتب المدير. الشخصيات هي أنا، أمي، المدير، الوالدة المستحقة، والفتاة الخجولة. كنت جزءا من برنامج خاص يهدف إلى درجات أعلى في العلوم والتكنولوجيا مقارنة بالمنهج المعتاد. للبقاء في ذلك البرنامج كان على الطالب الحفاظ على درجات جيدة، وعدم الرسوب في أي مادة، وإنجاز جميع واجباته على الحاسوب، وهو أمر لم يكن شائعا حقا في ذلك الوقت، والحفاظ على أفضل سلوك طوال الوقت في المدرسة. في 5 سنوات تقلص البرنامج من 3 مجموعات صفية كاملة إلى أقل من نصف مجموعة واحدة. لم نعتد على الاختلاط بطلاب آخرين من برامج أخرى أو فصول عادية، لأننا كنا نقضي وقتا أقل في الفصول الأساسية والمزيد في العلوم والتكنولوجيا. لكن في سنتنا الأخيرة لم يكن لديهم خيار سوى دمجنا بسبب صغر حجم مجموعتنا. هنا التقيت بالفتاة الخجولة. كانت قد اختارت الأحياء المتقدمة كفصل اختياري. لم نكن أصدقاء أو أي شيء من هذا القبيل. كنا قد التقينا للتو، لكنها كانت لطيفة بما فيه الكفاية. المعلمة، وهي الوالدة المستحقة في هذه القصة، كانت جديدة في مدرستنا، وبصراحة لم تكن جيدة جدا في وظيفتها. كانت تحب أن تقول إن سبب رسوب الكثير من الطلاب في الامتحان الأول هو أنها فرنسية وأننا لم نبذل جهدا لفهمها. في الشهر الثاني من الدراسة قررت اختيار الفتاة الخجولة للإجابة على سؤال. تمتمت الفتاة الخجولة بإجابة، ورغم أنني كنت أجلس في الصف الذي يسبقها مباشرة، إلا أنني لم أفهم ما قالته. انفجرت المعلمة المتسلطة غضبا. لا أعتقد أن هناك وصفا أدق للصراخ والإهانات التي خرجت من فمها. كما تحول وجهها إلى لون أرجواني غريب لم أرى مثله من قبل على وجه إنسان. قالت كل ما خطر ببالها من إساءات. وصفت الفتاة الخجولة بأنها تعاني من إعاقة نمائية بلهجة قاسية للغاية، وقالت إنه يجب نقلها إلى فصول التربية الخاصة، وأهانت مظهرها بوصفها بالقبيحة. وقفت وقلت لها أن تتوقف عن تنمرها على الفتاة الخجولة. وجهت المعلمة المتسلطة أنظارها نحوي. المشكلة أنها لم تجد ما تنتقده في أداء الدراسي، لذا بدأت بإهانة الفصل بأكمله. بدأ المزيد من الطلاب بالوقوف. رمى أحد الطلاب مقلمته باتجاهها، فازداد صراخها حدة. كانت ستضعنا جميعا في قائمة العار. ظلت تصرخ حتى نفد صبرها، وتوقعت منا أن نعتذر ونجلس مجددا ونقبل بالاحتجاز بعد المدرسة حتى عطلة عيد الميلاد، وأن نصمت تماما. على حد تعبيرها، كانت الفتاة الخجولة تبكي في تلك اللحظة. جمعت أغراضي، وواصلت المعلمة المتسلطة الصراخ في وجهي. جمعت أغراض الفتاة الخجولة، وأمسكت بذراعيها وبدأت بإخراجها من الفصل. قالت المعلمة المتسلطة: وإلى أين تعتقدين أنك ذاهبة يا آنسة؟ أجبتها بأنني أغادر بعيدا عن متنمرة. من يحبني فليتبعني. خرجت من الفصل وأنا أغلق الباب بقوة. سألني المعلم في الفصل المجاور عما إذا كنا بخير،
فأخبرته أنني ذاهبة إلى مكتب المدير. أشار لي بالمضي قدما بينما خرج بقية الفصل من الصف. بدون كلام توجهنا جميعا إلى ردهتنا المشتركة والتي كانت تقع بالصدفة أمام مكتب المدير. كان المكتب فارغا عندما وصلنا. لقد استدعي المدير إلى مكان آخر. تخيلوا صدمته عندما وجد 30 طالبا ينتظرونه أمام مكتبه. شرحنا له الموقف فأخبرنا بالبقاء في الردهة لبقية الحصة وأكد أنه سيتحدث مع المعلمة المتسلطة. هل تظنون أن هذه هي نهاية القصة؟ لا، الأفضل يأتي الآن. استدعى المدير أمي لاجتماع يضم المدير والمعلمة المتسلطة وأمي وأنا. طوال مسيرتي الدراسية كانت هذه المرة الأولى والوحيدة التي أستدعى فيها إلى مكتب المدير. كانت أمي مستاءة للغاية، حتى أنت أيضا. لقد سئمت من استدعائي كل أسبوعين بسبب أحد إخوتك. يقول المدير: نحن هنا اليوم لأن الأم المتعجرفة تقول إن ابنتك شتمتها. بصراحة من الممكن أنني فعلت ذلك. لساني سليط نوعا ما، لكنني لا أتذكر إن كنت قد فعلت ذلك أم لا، ولم أكن أتذكر في ذلك الوقت أيضا. تقول أمي: أستطيع أن أتخيل أنها قادرة على ذلك. أجل، كانت تعرفني جيدا بما يكفي لتعرف أنني قد أشتم كالبحارة عندما أغضب. يقول المدير: القصة التي سمعتها من الطلاب الآخرين ومن الأم المتعجرفة مختلفة تماما. كان هذا على ما يبدو الاجتماع الخامس في ذلك اليوم حول تلك الحادثة، وكلها كانت بطلب من الأم المتعجرفة. هنا انفجرت مرة أخرى. بدأت بالبكاء والصراخ في آن واحد. ابنتك وحش. أنا صاحبة القصة. السيدة تتحدث إلى أمي: لدي 3 أطفال. لدي 3 أطفال. يا سيدتي، لدي 3 أطفال ولم أؤذهم أبدا لأنني أنا صاحبة القصة. لدي 3 أطفال. لمدة 5 دقائق كاملة استمرت في الحديث عن كونها أمنا ل3 أطفال، لا شيء غير ذلك. تقول أمي: انظري، لدي 3 أطفال أيضا. إذا كنت تقولين إن ابنتي شتمتك فأنا أصدقك، هي ليست ملاكا. كانت أمي تحاول تهدئة الأم المتعجرفة لتتمكن من التحدث بمنطق. استمرت الأم المتعجرفة في الحديث عن كونها أمنا ل3 أطفال وأن لها الحق في معاقبتنا جميعا، لأنها وبكونها أمنا ل3 أطفال لا يمكن أن تكون قد فعلت أي شيء لأي منا. أرادت طردي من المدرسة. في الواقع أرادت طرد الفصل بأكمله. لا أحد منكم يستحق أن أنقل إليه معرفتي لأنني أم ل3 أطفال. نهضت وخرجت من المكتب مغلقة الباب بقوة. يقول المدير: ليس مجددا، إنها المرة الرابعة اليوم. الاجتماع الوحيد الذي لم تفعل فيه ذلك كان الاجتماع الأول هذا الصباح. أوضح أن لديه 10 اجتماعات أخرى مع أولياء أمور وطلاب من الفصل الآخر لاحقا، ولم يكن يتطلع لذلك. أخبر أمي أن تتجاهل كل ما قالته الأم المتعجرفة، لكنه مضطر لإعادتها للهدوء لبقية الوقت. استغرق منه الأمر قرابة نصف ساعة لجعلها هادئة نوعا ما. يقول المدير: إليكم خطتي لبقية العام. أنت ستبقين في المكتبة أثناء وقت الحصص. أثناء الامتحانات سيرافقك مساعد مدرس. بمجرد انتهائك من الامتحان ستغادر الفصل بهدوء. يا أم صاحبة المنشور، هل أنت موافقة على هذا الترتيب؟ قالت أمي: نعم. تقول الأم المتغطرسة: يجب طردها. أريد طردها لأن لدي 3 أطفال ولا أستحق هذا. اندفعت خارجة مرة أخرى. توقف الاجتماع عند ذلك الحد. لم أستطع حتى قول كلمة واحدة. الأسوأ هو أنني لو كنت قد بقيت هادئة خلال ذلك الاجتماع وتحدثت مع أمي كشخص طبيعي لكنت في ورطة كبيرة. كانت أمي من النوع الذي يثق بكل ما يقوله المعلم ويعاقبنا بقسوة بسببه، لكن تلك المرأة كانت مجنونة لدرجة أن أمي اشترت لي آيس كريم في طريقنا للمنزل. قضيت بقية العام في المكتبة خلال وقت تلك الحصة باستثناء أوقات الامتحانات. تم تعيين مساعد للمعلم بشكل دائم في الفصل بعد واقعة أخرى. أكد الشاب الذي رمى مقلمة الأقلام أنه هو من فعل ذلك. تم إيقافه لمدة يوم واحد وانضم إلي في المكتبة. تم طرد الأم المتغطرسة في نهاية العام بعد أن انفجرت متهمة فصلا من الأطفال في سن 12 ومحاولة طردهم لأنهم السبب في اهتمام خدمات حماية الطفل بأسلوب تربيتها. لقد اتهمتهم شخصيا بأنهم المسؤولون عن ذلك. أعتقد أنها جذبت انتباه خدمات حماية الطفل باستحقاقها في منزلها. كل من عرفتهم أكدوا أن اجتماعاتهم مع الأم المتغطرسة والمدير اللطيف وآبائهم سارت بنفس الطريقة التي سارت بها اجتماعي. الآن هناك بعض التعليقات المثيرة للاهتمام. أريد أن أسمع عن الواقعة الأخرى. عذرا، تقول ريفر 3561. هذا مجرد كلام سمعته، لكن يبدو أنها فقدت أعصابها مع طالب في 13 أو 14 من عمره لأنه ناقشها. قال الأطفال إنه لم يفهم المادة الدراسية. قالت إنه كان يتجاهل الكلام عمدا لاستفزازها.
تركيزها. يقول جاست أن أولد بيبي بومر: يبدو أن مشاكلها النفسية جعلتها غير صالحة للتدريس في أي مكان. يقول بوهيم: أجل، هذا لا يبدو لي كتغطرس متعمد. أعتقد أنها كانت مريضة جدا. لهذا السبب أريد معرفة المزيد عن القصة لأرى ماذا حدث بحق الجحيم، لأن هذا ليس سلوكا طبيعيا على الإطلاق. أوه يا صاحبة المنشور، الأمر بخصوص المعلمة. أعلم أن هناك حاجزا لغويا في التواصل بين المعلمة أي الأم المتغطرسة هنا وبينك وبين بقية الفصل، ومع ذلك هذا الصراخ والخطابات الحادة في وجه الطلاب حتى يتغير لون وجهها لكل ألوان الطيف ليس له أي عذر، ومجرد الذهاب لمكتب المدير لابد أن هناك شيئا آخر، فأنا أم ل3 أطفال. حسنا، وماذا في ذلك؟ هل تقول ذلك لأن خبرتها كأم تمنعها من الصراخ على الأطفال للحفاظ على سلامتهم؟ لا أعرف ما الذي يجري هنا. هذه الأم المتسلطة شخصية كارين، وأود معرفة المزيد عن هذه القصة ولماذا فعلت ما فعلته، لكننا على الأرجح لن نحصل على إجابة منها، خاصة بدون تحيز. يا صاحب القصة، أنا آسف لأنك مررت بهذا الموقف وأحسنت التعامل معه والخروج منه بقوة. إنها تتظاهر بذلك. هي لا تعاني من نوبة صرع، هي فقط لا تريد العمل. نشرته أنجيليك فيكسي. أنا فتاة أبلغ من العمر 20 عاما ولدي اضطراب يسمى الصرع، يرجى البحث عنه إذا كنت لا تعرف ما هو. تم تشخيصي في سن 12 وأعاني من مشاكله منذ ذلك الحين. أنواع مختلفة من النوبات في أماكن غريبة مثل الحمام أو في منتصف الحصة الدراسية أو أثناء بعض بثوث المباشرة وما إلى ذلك. خلفية القصة: لقد نشأت في قرية صغيرة كانت مشهورة جدا لدى السياح. كانت الطبيعة خلابة وهناك الكثير من الأشياء التي يمكنك القيام بها في أي وقت من السنة. خلال فصل الصيف يمكنك القيام بنزهات مختلفة وأشياء من هذا القبيل. عندما كنت في 15 أو 16 من عمري انتقلت إلى مدينة أخرى بعيدا عن والدي، ليس بسبب سوء التربية بل بسبب موقع كليتي، وبالطبع كنت أزورهم أحيانا مثل الإجازات والعطلات الصيفية والشتوية. أنت تفهم المغزى. خلال إحدى زياراتي في العطلة الصيفية قررت الحصول على وظيفة لأعرف كيف يبدو العمل فعليا. ساعدني والدي في الحصول على واحدة من خلال الاتصال بأحد موظفيه السابقين الذي أصبح الآن مديرا لمطعم يقع على قمة جبل ذي إطلالة جميلة. كانوا يبيعون هناك أطعمة بسيطة يمكنني تحضيرها أثناء عملي لديهم. كان الموظفون هناك لطفاء جدا معي، وكنا جميعا نقوم بالقليل من كل شيء بسبب قلة عدد العمال. أحيانا كنت أعمل كطاهية، وبعد بضع ساعات كنت أتلقى الطلبات أو أعمل كمساعدة في تقديم المشروبات غير الكحولية. القليل من كل شيء. كان هذا المطعم مزدحما للغاية خلال الصيف، وكانت كل طاولة تقريبا مشغولة لمدة لا تقل عن 4 إلى 5 ساعات متواصلة. لذا كان لدينا الكثير لنفعله عندما يتعلق الأمر بالطعام وتقديمه. كان الأمر مرهقا جدا بالنسبة لي، فأنا لا أتحمل الضوضاء في الأماكن المزدحمة بسبب إصابتي باضطراب ما بعد الصدمة. كان الأمر بمثابة كابوس في نظري، لكن بما أنني كنت موظفا هناك فقد كان علي العمل. لكن مديرتي كانت لطيفة جدا معي لأنها كانت تعرف والدي وتعرف حالتي الصحية. كان لدينا فترات راحة، لكنها لم تكن تتجاوز 5 دقائق بسبب كل ما كان يجب إنجازه في المطعم أثناء ساعات العمل. قصة حقيقية. ذات يوم دخلت عائلة مكونة من 6 أفراد بينما كان المطعم بأكمله ممتلئا بالناس، لدرجة أن بعض زبائننا كانوا يجلسون على أرضية الشرفة أثناء تناول الطعام، لكنهم كانوا يبدون راضين عن ذلك. بعد حوالي 7 دقائق من تقديم الطعام وتلقي الطلبات وإيصالها للطاهي، سمعت تنحنحا خافتنا جدا فالتفت لأرى مصدره. كان الصوت قادما من تلك العائلة التي كانت تقف الآن أمام باب المخرج وتغلقه. أخذت نفسا عميقا ومشيت باتجاههم بابتسامة على وجهي. مرحبا أيتها السيدة. قاطعتني بوقاحة قائلة: يا إلهي، أخيراً، أنت بطيء جداً. علامة اقتباس مزدوجة. في البداية شعرت بالصدمة، لكنني سألتها عما إذا كانت بحاجة إلى مساعدة في أي شيء، فردت قائلة: بالطبع يا ذكي، أنا وعائلتي بحاجة إلى طاولة فورا حتى نتمكن من الجلوس وتناول الطعام. لقد مشينا طويلا ونحتاج للراحة، خاصة أطفالي. علامة اقتباس مزدوجة. أشارت إلى أطفالها الذين بدأ أن أعمارهم تتراوح بين 10 و15 عاما وكانوا مشغولين بهواتفهم فقط. حتى الزوج لم يكن يكترث لما يحدث على الإطلاق. حسنا، في هذه اللحظة كانت تلك السيدة تقف مباشرة أمام وجهي، ووجهها محمر من الغضب، وبدت وكأنها ستقتلني بالسم من خلال كمية العطر الهائلة التي تفوح من ملابسها. تراجعت بضع خطوات وقلت: أنا آسف، لكن المطعم ممتلئ في الوقت الحالي. لا أستطيع توفير طاولة لكم الآن. إذا أردتم يمكنكم الانتظار خارج المطعم حتى أتمكن من ذلك. علامة اقتباس مزدوجة. إن كان ذلك ممكنا أصلا. ازداد احمرار وجه السيدة وصرخت في وجهي: أريد التحدث إلى مديرك، أنت وقح جدا. علامة اقتباس مزدوجة. بدأت أشعر بالذعر،
لكنني نفذت ما طلبته وبدأت أبحث عن مديرتي التي كانت تغسل بعض الأطباق في الخلف. ركضت إليها وشرحت لها الموقف. طلبت مني البقاء هنا وقالت إنها ستتعامل مع تلك السيدة بينما أتولى أنا غسل الأطباق. بعد دقائق من الغسيل بدأ رأسي يؤلمني وشعرت أنني بحاجة للجلوس وإلا سأنهار في أي لحظة. كنت أعرف ما يحدث، فأخرجت هاتفي بأسرع ما يمكن. أرسلت رسالة لوالدي أخبرته فيها أنني أصبت بنوبة صرع وأنني بحاجة للمساعدة لأن حالتي تزداد سوءا. رد والدي بأنه أبلغ مديرتي وأنه في طريقه ليأخذني، حيث لم أعد أتحكم بجسدي وكان علي العودة للمنزل أو التوجه لأقرب مستشفى الذي يبعد حوالي 5 ساعات. عادت مديرتي سريعا وأخبرتني أنه يمكنني الذهاب للمنزل وأنها ستتولى مهام عملي اليوم. عندما وصل والدي أمسك بيدي لأستند إليه وبدأنا المشي نحو المخرج، حيث كانت كارين وعائلتها لا تزال واقفة، وكانت كارين ترمق والدي بنظرة حادة. حينها قررت اتخاذ أغبى قرار سمعته أو رأيته في حياتي. اقتربت كارين من والدي وبدأت بالصراخ في وجهه: ما الذي تفعله بسحبها خارج المطعم؟ من المفترض بها أن تعمل لتجد لعائلتي طاولة، مديرتها ستطردها بسبب هذا التصرف. اقتربت مديرتي منها وقالت: يا سيدتي، رغم أن هذا لا يعنيك، فقد سمحت لها بالمغادرة لأن موظفتي تعاني من نوبة صرع وتحتاج للذهاب للمنزل للراحة. تجاهل والدي الجدال ووصلنا السير نحو المخرج. ثم فجأة وبدون سابق إنذار أمسكتني كارين وبدأت بهزي لتثبت أنني لا أعاني من نوبة صرع. جن جنون والدي ودفعها للخلف، مخبئا إياي خلفه بعيدا عن متناول يدها. إياك أن تلمسي ابنتي مرة أخرى، سأجعلهم يعتقلونك إذا حاولت مجرد الحديث معها. صرخ والدي بصوت عال جدا في وجه كارين ليسمع كل من في المطعم. ساد صمت مطبق وأصبح وجه كارين شاحبا كالشبح لأنها أدركت لتوها ما فعلته. خرج والدي حاملا إياي بين ذراعيه ليحميني، فقد كنت عاجزة تماما بسبب استمرار النوبة لفترة طويلة. بعد بضعة أيام أخبرتني مديرتي أنه تم حظر كارين وعائلتها من المكان نهائيا، وإذا حاولوا الاقتراب ستقوم مديرتي باستدعاء الشرطة لهم، وأستطيع تفهم السبب، لأن ما فعلته كارين قد يزج بها في السجن. لقد اعتدت على قاصر تعاني من إعاقة. يا للهول! كما يقولون، الافتراض يجعلك تبدو أحمق في عيون الآخرين. كانت هذه السيدة تركز بشدة على الحصول على طاولتها، ولم تعر أدنى اهتمام لزوجها وطفليها الذين لم يكترثوا مطلقا لما فعلته. انظر، أنا أتفهم الأمر. عندما تذهب وتنتظر في مطعم فأنت ترغب في الحصول على طاولة، لكن عليك الانتظار مثل أي شخص آخر. إذا كنت متعبا اجلس في أحد الأماكن أو المقاعد التي يوفرها المطعم كما يفعل أي مطعم عادي. لا يهم إن كنت تذهب إلى أبل بيز أو مطعم فاخر من فئة ال5 نجوم، أنا متأكد من ذلك. ثم افترضت أن صاحب القصة كان يتكاسل بينما كان الأمر في الواقع حالة طبية، وهاجمت ذلك الشخص من ذوي الاحتياجات الخاصة الذي كان قاصرا أيضا، في حين أن السيدة بالغة تماما رغم أن تصرفاتها لا توحي بذلك أحيانا، وقد دمرت نفسها تماما. عندما اكتشفت ذلك شحب وجهها كالموتى، وأدركت أن وجهها المحمر يجب أن يتحول للأبيض، وقد أفسدت الأمر تماما. أنا آسف لأن تلك السيدة فعلت هذا بك يا صاحب القصة. آمل أن تكون بخير الآن، وآمل أن تكون تلك السيدة قد تعلمت درسا عادة لا تتعلم هؤلاء النسوة، لكنني آمل أنها فعلت ذلك. أحسنت التصرف في هذا الموقف يا صاحب القصة. أعتذر مجددا لأن هذا حدث لك، كان ثمنها $2.4 وليست مجانية للجميع. نشرت بواسطة دراغون كريستال. لقد نشرت القصة في الأصل في منتدى أشخاص مغرورون، لكن قيل لي أن أنشرها هنا أيضا، لذا ها هي القصة. أنا متأكد من أن كل من ذهب إلى السينما رأى أملاح النكهة الخاصة بالفشار. في السينما التي عملت بها كنا نضعها على رف صغير عند صناديق المحاسبة، وقيل لي إننا اعتدنا وضع ملصق السعر عليها، لكن الناس أو الأطفال كانوا يمزقونها، لذا توقفت الإدارة عن استبدال تلك الملصقات، وبالتالي يعتقد الناس الآن أنها مجانية للجميع. وفي هذه القصة اضطررت لأن أكون أكثر جدية لأجعلهم يستمعون إلي. لقد كان صباحا جيدا وكان دوامي على وشك الانتهاء خلال ساعة تقريبا. لقد عملت في كشك الوجبات الخفيفة لمدة 6 أشهر، وعرفت كيف أتعامل مع الأمور، خاصة مع الزبائن الذين يستغرقون وقتا طويلا في التردد بشأن ما سيطلبونه. وأنا شخص صبور للغاية، ومع ذلك لا يزال بعض الناس ينجحون في إزعاجي، وعادة ما يكون هؤلاء هم الذين يسحبون الملح من الرف ويرشون الفشار، ثم يصيبهم الذهول عندما أقول: أوه،
هذا سيكلف $25. لحسن الحظ لا يزال الملح مغلقا، لكن هذا لا يمنعهم من الرغبة في فتحه. يقول الزبون: ما هذا الشيء الصغير بسعر $1.25؟ ظننت أنه مجاني لمجرد أنه موجود هنا. أقول: لا، إنه باء $1.25. يضعه المديرون هنا فقط ليسهل عليهم إدارته. لا يمكن أن يكون باء $1.25. أنا آتي إلى هنا طوال الوقت وهو دائما مجاني. لقد أخبرتني المديرة العامة بنفسها أن سعره $1.25 منذ افتتاح المبنى. إذن هل تريد شراءه أم لا؟ عادة ما ينظرون إلي باشمئزاز قبل أن يرموه على المنضدة ويمشوا مبتعدين، وأنا ألتقطه وأتأكد من أنه ليس مكسورا أو متضررا قبل إعادته إلى الرف. بعد بضع دقائق اقتربت نهاية ورديتي وكنت أنهي طلب آخر زبون. بمجرد أن يسجل زميلي البديل دخوله على السجل، أقوم بتسجيل خروجي وأغادر، لأسمع ضحكا صغيرا من جهة رف الملح وأرى يدا صغيرة تخطف ملح جبنة الشيدر. مهلا، هذا ليس مجانيا يا بني. أدرك أنه قد كشف أمره، لكن بدلا من إعادته انطلق هاربا على الفور، لكن ليس قبل أن يخطف حفنة من الحلوى من الرف. ناديته، لكن الصغير استمر في الركض، فركضت خلفه وأنا أصرخ بأنه يجب أن يدفع ثمن ذلك. لحسن الحظ لم يبتعد كثيرا قبل أن ألحق به. كان والداه ينتظرانه عند باب القاعة وتساءلا عن سبب ملاحقتي لطفلهما. شرحت لهما أنه أخذ بعض الأشياء من المنصة وعليه إما إعادتها أو دفع ثمنها. في البداية ظننت أن الوالدين سيجبرانه على إعادتها. بدلا من ذلك قال الأب المتغطرس: سأسميه شاد. حسنا، لا أرى مشكلة في أخذه لذلك، إنه مجاني، أليس كذلك؟ لا لا لا. ملح جبنة الشيدر باء $1.25 والحلوى باء $1.50 للعبوة. ردت الأم المتغطرسة المعروفة باء كارين: ابننا لا يسرق الأشياء أبدا. أنا متأكدة من أنك أخطأت في ظنك وظننت أنه شخص آخر. لا، لقد رأيته بعيني يأخذها من الرف ويهرب. لماذا كنت سألحق به إذن؟ رد الصغير: لكنني أردت فقط بعض الحلوى. لا يزال يتعين عليك دفع ثمنها. يعتبر الأمر سرقة إذا أخذتها ورحلت. حسنا، هو يريدها ونحن نضيع فيلمنا. حسنا، سأدفع ثمنها لاحقا قبل أن نغادر. لقد بدأت العروض الترويجية للتو. لا يزال بإمكان أحدكما الذهاب والدفع مقابلها، أو يمكنكما تركنا وشأننا، وإلا سنبلغ عنكما لمضايقتكما لنا ولطفلنا. أو يمكنني استدعاء الأمن ليرافقكما إلى الأمام حيث يمكنكما دفع ثمن الملح والحلوى. الخيار لكما. يبدو تشاد غاضبا جدا، وأنا لست شخصا مخيفا. أنا عكس ذلك تماما، شخص هادئ جدا وخجول للغاية وقصير القامة أيضا، لكنني تعاملت مع التعرض للمضايقة والتنمر والدفع من قبل الآخرين، لذا لم أكن لأسمح لهم بالإفلات من العقاب. يصرخ تشاد: سأجعلهم يطردونك بسبب المضايقة، لأن هذا غير مقبول. أنت تدعي أن ابني سرق منك بينما لم يفعل ذلك بوضوح. في هذه اللحظة بدأت أشعر بالغضب، وعندما لمحت رجل الأمن لوحت له ليتعامل مع الوالدين المتعجرفين اللذين حاولا السماح لأطفالهما بالتسلل بعيدا، حتى أشرت إلى أنه كان سبب هذا الجدال وهو ما نفاه والداه مجددا. وعندما أصبح صوتهما عاليا جدا اضطر الأمن لإجبارهما على الابتعاد عن قاعات العرض، لأنني متأكد من أن رواد السينما الآخرين كانوا يسمعون تشاد. تم استدعاء المديرة ريفر نفسها وأخبرتهما بروايتي للقصة، بينما استمر الوالدان المتعجرفان في الادعاء بأن أطفالهما لم يسرقوا شيئا، حتى اقترحت ريفر التحقق من الكاميرات للتأكد مما حدث بالفعل. بدأ تشاد في اختلاق الأعذار حول تفويتهم للفيلم قبل أن يدعي أنه يجب السماح للطفل بالاحتفاظ بالملح والحلوى كتعويض عن تفويتهم للفيلم، معترفاً بأن طفلهم الصغير قد سرقها بالفعل. لم تستسلم ريفر لهما وقالت: إما أن يدفع أحدكما ثمنها أو نعيد لكما المال وتغادران. يقول تشاد: هذا هراء مطلق. لماذا يجب علينا الدفع مقابل شيء ملقى هناك؟ يجب أن يكون مجانيا لأنه ملقى في العراء. أنسى الأمر، هذا المكان فظيع، نحن راحلون ولن نعود أبدا. يقول رجل الأمن: لا يزال يتعين عليكما تسليم الأشياء التي لم يتم دفع ثمنها. يستعيد تشاد كل شيء من عفريته ويلقي بها على الأرض قبل أن يجر عفريته الذي يصرخ مبتعدا، وتتبعه زوجته كارين التي لا تقل عنه استحقاقا وانزعاجا، وهي ترمقنا بنظرة حادة قائلة: اتش. كنت محقة بشأن هذا المكان،
إنه عنصري ضد البيض، دائما ما يضيقوننا ويسرقون وظائفنا. لقد فقدتم للتو بعض الزبائن. وبالمناسبة سينما AMC أفضل. تقول ريفر: نعم، وماذا في ذلك؟ اذهبا إلى هناك إذن. كارينا وتشادا يرمقاننا بنظرة أخيرة، ربما حتى بادروا بإشارة بذيئة، لكنني كنت مشغولا بتنظيف الملح المسكوب ولم ألحظ ذلك. لم أرهما مرة أخرى بعد ذلك، لكنني بصراحة لم أهتم لأنني تعاملت مع عفارت وآباء أكثر استحقاقا منهما. يا رجل، إذا كنت في السينما وسرق أطفالك شيئا ما وقالوا إنهم التقطوا ذلك بالكاميرا، فلا تحاول فقط الهرب واختلاق الأعذار. إذا فعل الطفل ذلك فسيتعين عليه تحمل العواقب، وكأب أو أم أنت مسؤول عن تعليمهم الطرق الصحيحة. إذا انحرفوا عن تلك الطرق فهذا قرارهم. يبدو أن هذا الطفل كبير بما يكفي ليعرف أنه لا ينبغي عليه أخذ الأشياء، ومع ذلك فعل ذلك على أي حال وكذب بشأن الأمر. هذا يقول الكثير عن الوالدين وتأثيرهما على الطفل هنا، وما يعلمانه له والطريقة التي يربيان بها أطفالهما. ثم ضرب ذلك المثال لطفلهما بالكذب وقول سنفوت فيلمنا واختلاق الأعذار. هذا ليس مثالا جيدا للوالدين. كارين، شاد، لقد أفسدتما الأمر. صاحب المنشور ريفر الأمن: أحسنتم صنعا بالتمسك بموقفكم ومعرفة أنكم كنتم على حق وهم على خطأ، وأنكم تمسكتم بمبادئكم. أحسنتم يا صاحب المنشور والطاقم. تجربتي الممتعة للغاية مع أم مستحقة، وهي أيضا غريبة تماما. تركت طفلها معي بينما كنت أستمتع بكرسي التدليك في المركز التجاري بقلم ماجستيك جاز هاندز. أنا متحمس جدا لأتمكن أخيرا من المساهمة في هذا القسم. أيضا تنبيه: القصة طويلة بعض الشيء. قررت الذهاب إلى المركز التجاري اليوم لأنني لم أذهب منذ فترة وكنت بحاجة لبعض الأشياء. بسبب طبيعة عملي يؤلمني ظهري طوال الوقت. صادفت قسما لكرسي تدليك الساقين والظهر وقلت: بالتأكيد نعم. علامة اقتباس مزدوجة. بعض الأشياء التي يجب معرفتها عن هذه الكراسي: تمر هذه الكراسي بسلسلة من 4 إلى 5 أنواع مختلفة من التدليك بينما تقوم أيضا بضغط وتدليك ساقيك. أحد أنواع التدليك التي يقوم بها يستهدف ظهرك. إنه يتحرك صعودا وهبوطا على طول عمودك الفقري بحركات قوية وسريعة تشبه التقطيع. هناك أيضا أقسام أخرى من هذه الكراسي المتجمعة في أرجاء المول، لذا كان بإمكانهم استخدام غيرها. وفي المنطقة التي كنت فيها كان هناك 5 كراسي أخرى متجمعة حولي. كنت أجلس في الزاوية العلوية اليسرى من تلك المجموعة من الكراسي. لم يكن هناك شخص واحد يستخدم أيا من الكراسي ال5 الأخرى. لم أكن منتبها حقا لمكاني، ولكن مباشرة أمامي كان متجر لملابس الأطفال. بعض الأشياء التي يجب معرفتها عني: أنا من ذوي التوحد، كما أنني لست من محبي الأطفال أو الرضع. والأهم من ذلك، إذا كنت أحصل على جلسة تدليك لنصف ساعة فأنا لا أريد التفاعل مع الآخرين، أريد فقط أن يتركني الجميع وشأني. وها قد أتت أمنا المتعجرفة والطفل المتعجرف. يبدو أنه في 9 أو 10 من عمره تقريبا. لا أعرف حقا، لست بارعا في تخمين أعمار الأطفال، كما أنه ممتلئ الجسم بعض الشيء، وهي تفصيلة ستحتاجونها لاحقا. كانت الأم المتعجرفة تحمل أيضا رضيعا في عربة أطفال، لكنه لم يفعل شيئا مهما في هذه الحادثة. إذن انتهى بهم الأمر بالوقوف أمامي مباشرة. وأخبرت الأم المتعجرفة طفلها المتعجرف أنها تريد رؤية متجر ملابس الأطفال هذا، لكن الطفل لم يرغب بذلك، لذا طلبت منه أن يحصل على تدليك على أحد الكراسي بينما ينتظرها. وبالطبع توجه مباشرة إلى الكرسي المجاور لي. لماذا؟ هناك 5 كراسي أخرى متاحة بالكامل. السعر مكتوب بوضوح. كم من المال يعطيك كم دقيقة ستحصل عليها في الكرسي؟ سألتني عن السعر، فأشرت إلى المكان الذي يوضح الأسعار بوضوح، ثم سألت عن مكان وضع المال، لذا مرة أخرى أشرت إلى المكان المخصص لذلك بالضبط. إنه حتى مضاء بوضوح. ولكن قبل أن توشك على وضع المال دار هذا الحوار بينهما. قال الطفل: ماذا لو لم يعجبني؟ قالت الأم: سيعجبك، إنه مريح حقا، ولكن ماذا لو آلمني؟ لن يؤلمك. انظر، هذه السيدة تجلس هنا منذ فترة وهي تستمتع به، لكن ماذا لو لم أستمتع به؟ هل يمكنك الذهاب أولا لتريني إذا كنت ستستمتعين به؟ لا، ما ستذهب مباشرة للنظر في ملابس الأطفال، لكن ربما إذا طلبت بلطف ستسمح لك هذه السيدة الطيبة بتجربة كرسيها. تدخلت فورا: لا، لن أنهض، إنه $1 فقط لمدة 5 دقائق، إذا لم يعجبه الأمر فليغادر. نظرت إلي الأم المغرورة بنظرة غاضبة وقالت: حسنا يا بني، اجلس هنا وجربها، وانضم إلي في المتجر إذا لم تعجبك. حسنا. الطفل: نعم، ما زلت مستاء حتى الآن لأنهم وضعوا مؤخرته في المقعد المجاور لي بدلا من أي من الكراسي ال5 الأخرى الشاغرة تماما. بدأ الأمر بعدم فعل أي شيء سوى الجلوس هناك، حمدا لله. ولكن بعد ذلك بلحظة تندلع الفوضى عندما يمسك الكرسي ساقه بقوة، ثم يبدأ وضع التقطيع في العمل. بدأ الطفل في البكاء والنحيب بصوت عال جدا. بدأ الأمر بهدوء نوعا ما، لكنه أصبح صاخبا بجنون عندما أدرك أن ساقيه كبيرتان جدا بحيث لا يمكنهما الإفلات من قبضة الكرسي. قلت له: يا صديقي، أهدأ، ستنفرج قبضة الساق في دقيقة ثم يمكنك الخروج. لكن صراخه يتصاعد إلى صراخ مناديا أمه.
هذا الطفل يملك رئتين قويتين. كان ذلك الصراخ عاليا جدا واستمر طويلا حتى خرجت أمه مسرعة من المتجر وأوقفت عربة طفلها أمامي مباشرة، حيث بدأ الطفل بالبكاء. واو! بدأت الأم تصرخ فوق صوت الطفل في الكرسي، تسأله عما به، فيقول الطفل: هذا الكرسي يلكم ظهري وقد أمسك بساقي وأنا محاصر. بدأت الأم تحاول رفع الطفل لكن جزء الساق تحرر، لذا تعثر معنا باتجاه عربة الأطفال، مما جعل الرضيع يبدأ بالبكاء بصوت أعلى. ثم قالت لي الأم: لماذا لم تخرجه عندما بدأ يؤلمه؟ لأنه كان مضبوطا على مستوى عال جدا. اسمحوا لي أن أقاطع هنا، الإعدادات مضبوطة مسبقا، لا يمكنك تغييرها، ولكن الأهم من ذلك، كيف يكون هذا خطأي من الأساس؟ ثم تقول: أوه، كان بإمكانك فقط الدخول إلى المتجر وإحضاري. كيف يكون هذا خطأي أو مسؤوليتي؟ كان الطفل يتظاهر بالبكاء لأنه لم يكن يبكي في الأصل، كان يصدر نحيبا وصراخا عاليا بجنون فقط. لذا أخبرته أنها ستأخذه إلى ردهة الطعام لتناول الآيس كريم. ليست القصة الأكثر إثارة هنا، لكن التعامل معها كان مزعجا للغاية، فأنا أردت فقط أن أترك وشأني في يوم عطلة الوحيد وأستمتع بكرسي المساج خاصتي. يا رجل، لا يمكنك ترك أطفالك وحدهم، خاصة في هذا العمر مع شخص غريب. أعلم أن صاحب القصة لم يكن ليفعل شيئا، لكن الحقيقة البسيطة في هذا العالم هي أن تراقب أطفالك. عليك أن تأخذهم معك. لا يحق لك التذمر لمجرد أن الشخص الذي اخترته طوعا لرعاية طفلك لا يريد ذلك. هم يريدون فقط الاسترخاء على كرسي التدليك. هذا خطأك أنت، وكذلك لعدم قيامك بواجبك والتفكير ربما في أنهم لن يحبوا الكرسي. ربما ستسير الأمور بشكل خاطئ، ربما يحدث شيء سيء. هذه الأم أخطأت في حوالي 17 جانبا مختلفا وتحاول لوم صاحب القصة. يا لها من أم. هيا يا رجل، إنها مجرد كارين. ما رأيك في هذا؟ شكرا لاستماعكم إلى قصص أوستن. شاهد تجميعتي القادمة عن الأشخاص المتغطرسين وكارين هنا لمواصلة رحلة الاستماع.